أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد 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 لله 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 الحمد لله رب العالمين عالمين الرحمن الرحيم رحيم رحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين يوم الدين مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد إياك نعبد إياك দেখে বলেন إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين